عندي نهارين، البارح واليوم، صدقني طنجرة ركبتها في الدار. كيفاش؟ طنجرة ما ركبتش في الدار. ما عندكش طنجرة؟ ما عنديش. انا مرتي تو طلبتني، قلت لي ولادك شويه باش يروحوا من المكتب، ما فيش خبز، كان عندك جيب خبز في يدك، فهمتي؟ ما عندكش حق الخبز. صدقني تو نمشي ونخمم. ولا قول انت توا ما عندك. ما عنديش حق خبز، ما عندي نهارين، قلت لك على حليب نعيشوا. مشيت للعطار البارح، بابا قال لي يا بابا، راهو ولدي كبير، قال لي يا بابا، مشيت قلت له يجي معايا، مشيت للعطار بحذايا، يرحم والديك ووالديه، مشيت وفهمتني، قلت له برجولية، قال لي شنو؟ قلت له راني واقف صايي. قال لي شنو هي حاجتي؟ قلت له حاجتي طلب برك، قال لي باش نكرجي ما عندك لا ب 20 لا ب 30، حاجتي قلت له حقة تونس صغيرة وحقة هريسة، واعطيني زوز باقيات، وقلت له راني نقول لك لو غدا راه بعد غد تصبر علي ندبر نجيبهم. قال لي برا هز. ما تخدمش؟ عندي ولدي مريض، تنزل المكتب تروح بيه ساعة ساعة، فهمتني، يطلبوها. 4 شهور شكون يصرف عليك؟ معناها 4 شهور راهم فيهم كري، فيهم ماء، فيهم ضوء، فيهم ماكله للصغار، فيهم goûter. انا كري مش خالص. اول حاجة جاء مولا الدار البارح، جاب في ذكراه الواحد بحذانا اللوطاني، حتى كري، عيطت لي انا، قلت له انا ما عنديش، خليت من الراجل دخل اللي ساكن بحذايا باش نخدم قدامه، فهمتني؟ قعدت انا وياه شويه، قلت له راني ما عنديش، تحب تمشي، تحب تخرج لي دبشي لبرا تو نخرجوا تو؟ قلت له قدام، قلت له انا ça y est راني وصلت للطوب. قال لي شنو؟ قلت له انا وصلت للطوب تو. قال لي شنو؟ قلت له انا كان نلقى تو، قلت له نقتل روحي. ليه تقتل؟ من التعب مدام، من stress، بقيت ما نرقدش في الليل، بقيت نخمم، نحل فرجيدير باش نشوف حاجه نلقاها فارغ، نلقى بقى حليب، انا الحليب بتاعتي ما نشربوش على خليل، نقول طلع السكر شويه، فهمتني؟ نلقاه شطر، نقول على خليل خلي ولادي الصباح باش يمشوا للمكتب باش يلقوا ما ياكل، باش يلقوا ما ساعة ساعة خبز يبدا عنده نهارين في الدار، فهمتني؟ العيشة هذيا معناتها أنا نتيق، أنا معناتها أنا تو لحد الآن أنا بحكيك أنا نتيق. أنا الزميل كتبته في السيجار واو يسمع فيا.